والسلام عليكم. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم جيت لكم فيديو جديد كيف العاده، وهذا الفيديو غيكون علاش ماشي تحدي وماشي لعبه، حيت قلت لكم دوك التحديات توصلوا 1000 لايك باش ندير لكم الثاني عاد باش نديروا لكم التحديات الاخرى ان شاء الله. اليوم ما غاديش نلعب حتى لعبه داكوغ، غنغوش تصاور وصافي، ماشي لعب. الا بغيتو انستاليهم غير شي ابليكاسيون ولا بغيتو تنستاليهم مرحبا، ما كاين حتى مشكل. اليوم غندير لكم فيديو جديد كيف العاده، وقلت لكم هذا الفيديو ديالاش كيفاش خاص اونغوجيستري شحال من فيديو، حيت كلشي كيقولوا لي عافاك ورينا كيفاش كديروا اونغوجيستري فيديو في اليوتيوب، غير كيفاش اونغوجيستري. دابا انا غنوريكم كيفاش ديروا اونغوجيستري ان فيديو. الا عجبكم الفيديو ديروا لايك، ويلا دخلوا القناه اشتركوا في القناه ويلا نبداو. اولا شنو كنديروا؟ اولا كندخلوا اليوتيوب، هذه ضروري خصنا ندخلوا اليوتيوب، حيت الا ما دخلناش اليوتيوب راه ما غاديش نديروا. المهم كي قلت لكم، اولا شنو كديروا؟ عندكم هاد اكيد اولا كتدخلوا البلاي ستور، كتانستاليو يوتيوب، غير يوتيوب دابا غير يوتيوب. اولا كديروا غير يوتيوب، كيعطيوك هنايا التصاور وداكشي وكلشي. اش كدير من بعد؟ ديك هنايا عندي انا والو نشوف. دابا اول غير باش نصايبو اون شين داكوغ، عاد باش نديرو كندخلوا لاشين ديالنا غير باش نصايبو اون شين داكوغ. كنديرو عندنا achat et abonné, changer de compte, activité, le mode navigation privé, vos données sur YouTube, paramètres, aides et commentaires. كديرو votre chaîne. Bien sûr, كدير modifier la chaîne, griller les vidéos. كدير modifier la chaîne. Donc, صافي هنايا كديري هيا ajouter description. يعني كتكتبي بغيتي المرح في كل ايام اللي بغيتي، ولا كتشونجي لا فوتو. صافي حتى لهنا مفهوم. صافي كتعطي لك صافي هادو لي فيديو انا اللي كنت دايره ياكم. كي قلت لكم صافي كتخرجوا انا كتبت المرح في كل ايام، وداك الساعه نتوما كديروا اللي بغيتو. اولا خص يكون عندكم لو كونط، عاد كديروا شونجي دو كونط. الا بغيتو تشونجيو لو كونط ديالكم داك الساعه على حسابكم، انا ما عندي حتى مشكل، داكشي ديالكم نتوما ماشي ديالي انا داكوغ ياكم. اش كديروا؟ كتبان لكم ولا كتكون عندكم هاد النافيكاسيون نيس با ياكم. دابا كي غنديروا انغوجيستريو ان فيديو، كنديروا لا بيبيوتيك. كنديروا اولا غير بيبيوتيك، خاصها تكون عندنا بيبيوتيك، عندنا هيستوريك، فو فيديو، تيليشارجمون، فو فيلم، اغياد بلو تار. دونك نشوف هيستوريك شنو كاين، حنا خصنا نقلبوا كلشي. كاين هنا عندنا والو، كيكونوا هاد 3 النقيطات. دونك بارامتر دو ليستوار وداك التخبيق كله. دونك حنا ما خصناش ندخلوا كيفاش غير نديروا اون فيديو باش نسهل عليكم، باش ما تبقاوش تعذبوا هادي وهادي. كتمشيو لهنا، كتمشيو كاميرا اباغي دو فوتو باش كدير لي فوتو. انا ندير غير شي فيديو هكا، ندير فيديو صافي، ماشي فيديو بحال هكا كون حيت دابا كاين عندي الفيديو ياك هاني درت شي غير فيديو، غير ماشي زعما بغيت نديرو. كتدخل اليوتيوب كتمشي لي فوتو داكشي، ملي كتمشي لي فوتو هنايا انا نوري كالوري ديك الساعه راك بحال مثال انا بغا ندير هاد لو فيديو، كندير بارطاجي ياكم غير فقط كنديرو بحال هكا، كنديرو يوتيوب، كنبركو على اليوتيوب. هنا كنديرو لو تيتر، كديرو اجوتي دي اكسبرسيون، بوبليي لو ليو داكشي. ملي عاد كنديرو سويفون، ملي كديري لي سيليكسيون اللي بغيتي صافي كدير ميتر اون لين وكيدير لك الفيديو. هادشي انا بعدا اللي درت وبديت كندير لي فيديو حيت سامبل هادشي. ولا في اليوتيوب عفاكم سمحوا لي بزاف، كتكون عندكم هاد الكاميرا كتبركو عليها كدير اونجستري فيديو ديك ديال باسي ديريكت كتجمعي 1000 لايك. كنتمنى انا نجمعها. ميم صافي هادشي اللي كاين. صافي كتبقى تلوح لي فيديو تاعك، ولا بغيتي دير فيلم كديري الفيلم تاعك، كدير داكشي الفيلم وداكشي، كدير فو فيلم كيعطيك داك الفيلم تاعك. انا باقي ما درتش حتى فيلم، ولكن ان شاء الله نقدر ندير فيلم. كنتمنى يعجبكم هذا الفيديو، حيت ساهل بزاف، راه ماشي شي حاجه صعيبه ولا ميم فهمتوا. صافي كديروا هادشي فقط، هادشي اللي كديروا صافي. هنايا كديروا واش داكشي. كنتمنى من قلبي تكونوا فهمتوا. او صافي هادشي اللي كنديروا. يلا باي باي.
كنتمنى يعجبكم الفيديو ولقينا الاعجاب ديالكم. دابا انا وريتكم كيفاش، سيروا ديروا هذا الشيء ورجعوا عندي.